حادثة وقعات البارح بالمدينة المنورة واللي توفاو فيها 45 معتمر هندي. هاد الحادثة وقعات ملي كانت هاد الحافلة جاية من مكة المكرمة وكانت غادية للمدينة المنورة، واللي كانت هازة 46 معتمر هندي. هاد الحافلة دارت واحد الحادثة ودخلات في واحد السيتيرنا ديال المازوت. هذيك السيتيرنا تفرقعات، وبقوة الحادث توفاو 45 معتمر دفعة واحدة. ومن بين هاد المعتمرين كان ناجي واحد اللي هو هذا اللي في الصورة، وهو الآن في العناية المركزة. وكنتمنى اي واحد طلع ليه هاد الفيديو يدعي مع هاد المعتمرين اللي توفاو، يدعي معاهم بالرحمات. هاد المعتمرين اللي كانوا في الطريق ديالهم الى اداء مناسك العمرة.